السلام عليكم. سنة 1968 انتهى الروائي والكاتب الروسي الشهير ألكسندر سولجنستين من كتابة روايته أرخبيل جولاك. ويتكلم الكاتب بهاي الرواية عن عدة قصص في فترة الحكم الشيوعي، بس اكو قصة مميزة بهاي الرواية. تقول هاي القصة مرة صارت ندوة للحزب الشيوعي السوفيتي بإحدى ضواحي موسكو، وهاي الندوة تكلمت عن فضائل ومحاسن الزعيم الشيوعي جوزيف ستالين. وبعد ما عددوا فضائل الزعيم الشيوعي الكل قام وقف وقام يصفق بحرارة وبقوة، لأن كانت الفضائل كلش قوية. صدقتوا مو؟ لا حرارة ولا شيء، الكل كان خايف تتوجه له تهمة التخاذل. شنو دخل التخاذل بالتصفيق؟ ما أدري. واستمر التصفيق 3 دقائق وتبين الكل واقع بورطة، وواحد قام يباوع على الثاني. من راح يوقف التصفيق أول واحد؟ يا بطل يقوم بهاي المبادرة الشريرة بحق الزعيم ويوقف التصفيق. وعدت 4 دقائق وعدت 5 دقائق والتصفيق بعده مستمر، وزاد حجم المأزق والورطة اللي هم بيه، وصارت 9 دقائق وبعده التصفيق مستمر، وواحد يباوع على وجه الثاني لحد ما وصلوا لدرجة الإعياء. وبعد 11 دقيقة من التصفيق الحار المخلوط بالرعب، واحد تعب ومل فقرر يوقف التصفيق ويقعد على الكرسي، فالكل تبعه وقعدوا. عبالكم خلصت القصة؟ لا، بنفس الليلة انطرق الباب على هذا الشخص اللي وقف التصفيق، وانحكم عليه بالسجن 10 سنوات بتهمة ملفقة. واثناء التحقيق المحقق قال للشخص دير بالك مرة ثانية يصير تصفيق وتوقف اول واحد. هذا الحكي شنو؟ القاعة صار بيها التصفيق ما موجود بيها ستالين. هذا النهج مارست استخبارات ستالين بحق الناس، وصار التوقف عن التصفيق جريمة. بس الجماعة لقوا حل وخلوا جرس يم ستالين، شو وقت ما يمل ستالين من التصفيق يقرع الجرس، واذا ما مل ستالين يستمر التصفيق للابد. هذا الرعب اغلب ناسنا الكبار عاشته، مو شرط نفس تفاصيل هذه القصة، بس نفس الرعب، بس تخلصنا منه الحمد لله. وحاليا على اقل تقدير ايدك ملكك وتقدر ما تصفق لاي زعيم. وودعناكم. السلام عليكم. سنة 1968 انتهى الروائي والكاتب الروسي الشهير ألكسندر سولجنستين من كتابة روايته أرخبيل جولاك. ويتكلم الكاتب بهاي الرواية عن عدة قصص في فترة الحكم الشيوعي، بس اكو قصة مميزة بهاي الرواية. تقول هاي القصة مرة صارت ندوة للحزب الشيوعي السوفيتي بإحدى ضواحي موسكو، وهاي الندوة تكلمت عن فضائل ومحاسن الزعيم الشيوعي جوزيف ستالين. وبعد ما عددوا فضائل الزعيم الشيوعي الكل قام وقف وقام يصفق بحرارة وبقوة، لأن كانت الفضائل كلش قوية. صدقتوا مو؟ لا حرارة ولا شيء، الكل كان خايف تتوجه له تهمة التخاذل. شنو دخل التخاذل بالتصفيق؟ ما أدري. واستمر التصفيق 3 دقائق وتبين الكل واقع بورطة، وواحد قام يباوع على الثاني. من راح يوقف التصفيق أول واحد؟ يا بطل يقوم بهاي المبادرة الشريرة بحق الزعيم ويوقف التصفيق. وعدت 4 دقائق